يا الله يا مولانا الكريم. السلام عليكم، صحة اليوتيوب خاوتي les abonnés يوتيوب. نطلب منكم المشاركة في الفيديوهات، المشاركة وتشجيعنا بوضع j'aime في الفيديوهات، جزاكم الله خيرا. هذا ضروري جدا جدا، راح ينفعنا ان شاء الله. نطلب منكم التفاعل مع الفيديوهات، خاصة الفيديوهات الأخيرة. بارك الله فيكم، شكرا جزيلا لكم. راك تسمع يوتيوب، les abonnés يوتيوب، راك تسمع، شارك في الفيديوهات الاخرين. الفيديوهات هذوما اطلب منكم المشاركة في الفيديوهات، شارك بقوة. واللي ما فهمش حاجة فيما يخص المواضيع هذوما على la sécurité تاع chalumeau وعلى les astuces تاع الصيانة تاع chalumeau، يكتب لنا SMS والرسائل القصيرة، نجاوبوا على كامل انشغالاتكم. خاطيكم هذاك الشيء عليا، انتم عليكم من وراء الزجاج النت. شجعنا، درنا j'aime خويا، درنا j'aime من اجل الاستمرارية في هذا النوع من الفيديوهات. بارك الله فيكم، ما تفهمونيش غلط، ما تفهمونيش غلط، جزاكم الله خيرا. ربي يشفي كامل المرضى، وربي يرفع علينا الاذى، هذه المصيبة هذه اللي راهي طاحت علينا، ربي يرفع علينا الاذى هذا عن قريب بحول الله. الحيطة والحذر في العمل، ثم الحيطة والحذر في العمل، حذاري ثم حذاري. يعطيكم الخير.